السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع قناة أحلى أيام لعب أطفال. دلوقتي هنفتح لعبة جديدة، هي لعبة حرية البحر. ويلا نفتح اللعبة. هرجع دلوقتي هنفتحها ونركبها معاكم، وهفتحها وارجع لكم. اهيت، ودي العلبة بتاعتها. حطيتها كده، وده شكلها لونها ازرق. طبعا اللعبة هنا زي انتوا هنا شايفين بتنور. شوف ازاي بتنور. نور بالشكل ده، كتير الوانها حلوة. هي من هنا وتتفتح كده من هنا، نقفلها. شوفوا ده شكلها كتير بجد، لعبة حلوة عجبتني. ودلوقتي وصلنا لنهاية الفيديو. اوعوا تنسوا اللايك والشير واشتركوا في القناة، وانا عايزة اكبر عدد لايكات. باي.